وازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه يا جماعه؟ والنهارده هناخد حاجه مجانيه من اللعبه دي عن طريق ان احنا بنكلمها، وبتطلب مننا ان احنا ندور على حاجات معينه، وهي بتقول طبعا انت ما لقيتيهوش. جوه الماب بندور على حاجات معينه جوه الماب. هو عباره عن فيس زي ما انتم شفتوا كده في الصوره بتاعت الفيديو اهو. ادي واحد هناك اهو، شايفينه؟ ماب تقيله يا جماعه، الماب بجد تقيله. ادي واحد تاني يا جماعه. احنا مش عارفين هي عايزه كام بالظبط، يعني انا مش عارفه بصراحه هي عايزه كام. ادي واحد اهو ازرق، وادي واحد احمر. ده بتشوف انت لميت كام، هي عايزه كام. بتقول انت جمعت 8 من 64، دي عايزه 64 واحد يا جماعه، انتوا متخيلين؟ 64 بتاع ده دواير، الدواير دي عايزه 64 عشان تاخد البتاع، ترجع تاخدها بقى منيها. بص انا مش هقدر ادور كله عشان خاطر انتوا تلحقوا كمان تدوروا، فيلا بقى الحقوا جيبوها.